السلام عليكم المتتبعين العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم مزيان؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في صحة جيدة وعواشركم مبروكه. تحياتي للجيش ديال علي وصال وتحياتي لعلي وصال والحاجة والحاج، تحياتي للجميع خوتي وخواتاتي. صراحة شفت واحد الموضوع اللي منوضين عليه ضجه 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 على علي وصال وعلى النقاش ديالهم ودابزو كل واش يقول علي ضرب وصال وما خليين ما تيقولوا. واش علي ما ضربش وصال فاش كانت خفيفة تطير هنا وجي ليها، ما بقى غير دابا اللي بالكرش ديالها. وبغيت نسولكم واحد السؤال، لا دوك النقافات ولا بعد المتتبعين، ماشي المتتبعين ديال علي وصال، بعد شي وحدين اللي تتقولوا واحد، واش نتوما اللي مجوجين ولا اللي المهم عايشين مع والديهم ولا؟ بغيت نقول لكم واش ما عمركم شفتوا شي مراة هي وراجلها تيدابزوا؟ واش علي وصال مالك طايحين من السما، ما يدابزوا ما يتغيروا؟ راه ما يمكنش. راه خوتي وخواتاتي مصرنا في الكرش وتيتغاوتوا. راه حنا تنكونوا في دار مع اختك اعز ما عندك ولا خوك ولا اي واسمو وتنتناقشوا، راه ما يمكنش. ووصال راه في واحد الحال اللي راه حامله، الله يفكو حيلها على خير يا ربي ويعطيها شي وقفه سهلة ويفرحها بداكشي اللي بغات يا ربي. يعني في واحد الحالة اللي راها يعني الحموليه راه تقلق، راها تعصب اللي شفناه. انا ما واخا نقولوا ما بقيتش نهضر ولا شي، ما بعدتش على الموضوع ديال علي وصال، يعني تنتبعهم وتنتفرج ليهم. وداز واحد الشهر رمضان اللي ما شاء الله عليهم، الدار عامرة والطياب والجرا، ووصال دائما ديك الابتسامة ودائما ضاحكة ودائما. واش هاد السيدة شنو ما عمرها تقلق، ما عمرها يطلع لها الدم، ما عمرها تناقش مع عالم؟ راه ما يمكنش. غير واحد الحاجة ما تقولوهاش ما كايناش. هذا هو اللي يعني اللي قلت زعما شنو اللي راه ضربها عالي، راه ما يمكنش، راه ما يمكنش. حنا بعدا تنقولوا المراة ما تتنضربش، وعلي راه ما عمرو يضرب وصال، وعلي ما ضربهاش فاش نقولوا كانت خفيفة ولا ما حاملاش ولا ما عمرنا شفنا يعني سميتو. راكم تتعرفوا اللي تتقبط العصا ولا داك، راه ضروري تشوفوا نوبه مضروبة من هنا ولا زرقاء من هنا، ولكن عمرنا شفنا حنا وصال في هذا الشيء. ولكن دابا حامله، دابا حامله اخوتي، حامله والكرش تبارك الله قداش، يعني الله يعطيها شي وقفه سهلة، قربات تولد. واش نتوما لاباس علي غيضربها؟ وعلاش غنبقاو كاع كما تيقولوا نبقاو نبحثوا ونبقاو نقلبوا علاش وعلاش مالهم؟ انا تنقول غير شكون اللي خرج هذا الشيء هذا. انا تنقول الا كانوا اللي تيدخلوا لديك الدار خرجوه، تنقولوا عيب وحشومه. ولا كان بوفلجه اللي سمع لحقاش الدار ديالها سميتو، ربما كانوا عند الحاجة وسمعوا النقاش ولا سمعوا وناض وتصنت بوفلجه وخرجها لولدو ولا لعروستو، وعروستو تلقاتها للقنوات المنتقمين. تنقول لكم راه اللي فيكم يكفيكم نتوما بعدا، راه عيبكم شتت في كل بلاصة، راه النقاش راه ما كاينش اللي ما تيتناقش. ونقول لكم واحد الهضرة، نتوما ما تتناقشوش، والبقبوقه ديالكم ما تتناقش مع حميمو ديالكم، ما تيتناقشوش هما. الحاجة مسكينه خرجت ووضحات بواحد الفيديو، وشحال من واحد دابا تيقول عزيزه السباب هذه. انا تنقول الله يساويهم، وهكا تتكون اللوسه ومرت الاخ ما شاء الله، لا عزيزه ولا هما كاملين بعضياتهم ولا فاطمة، الله يساوي خاوتهم. وصال تتحماق عليهم كاملين كاملين، تيفرحوا بيها وكاملين تتفرح بيهم ويجيو لدارها، يعني راه ما شاء الله عليهم، الله يساوي خاوتهم. واحد الصراحة سمعت الحاجة جالسة خلاص، جالسة مورا الكاميرا والحاج يدعي معاهم، والحاج قالها ها سبب المناقشة ولا داعي كاع تخرجوا توضحوا شي واحد بان ضروري انسان كانت عيانه ولا تصور ولا ما تصور، سبحان الله. المهم داكشي. ولكن الحاجة قالت واحد الكلمة، قالت مسكينه بركة من الكذوب، عامين نتوما تتكذبوا. الحاجة ما قالتهاش على المنتقدين اللي تيبغيو علي وصال، الحاجة شحال دعت مع المنتقدين، الله يعمر بها مسكينه. الدعوات اللي دعت مع الجميع وكان تيعجبنا الدعاء ديالها، لا هي لا الحاج، يا ربي يطول عمرهم ويطول عمر الوالدين كاع، اللي عنده والديه الله يخليه ليه، واللي ما عندوش الله يرحمهم. يعني كانت تدعي مع دائما، تتقول لك تدافعوا عليهم وتديروا دائما تدعي، ما عمرها تضرب في قنوات. الله اكبر. حولي اخواتي الادم، قلت لكم اخوتي العزاز، عمر الحاجة مسكينه ما ضربات في شي قناة نهائيا، دائما مسكينه تتشكر في القنوات اللي مع علي وصال. ولكن نتو تتعطيوها ونتو تتقولوا راها الحاجة خرجت ضربات في القنوات اللي تيدافعوا عليهم، عبر عليكم الله ديروا. اش تقولوا؟ اشنو داويين خاويين؟ وبعد زعما شي وحدين، اما ديك الحميقه راه باقا زايدة في حماقه. ما فهمتش انت واش هاد الكراهة كلها، هاد الكراهة كلها اللي تتكرهي وصال، اشنو ديالك باش ضراتك هاد الانسانة اللي من بعد عليك وبعد على الطريق من جيتي، يعني حاسبك كاينه ولا ما كايناش. ولكن انت ما هادشي كله، هاد الكراهة والحقد، اشنو تيعطيك؟ اشنو تتعطيك البقبوقه؟ ولا شي يعطيك حمو ولا شي تدافعي دافعي، ولكن ماشي بهذا الحقد هكذا. يعني واحد الكراهة جاهله، الله يحفظ، جاهله جاهله، حيت داخله في هذه العائلة طول وعرض، يعني داخله فيهم بالحجة بوصال، الدم ديال جوفك هي وصال، يعني تتكرههم واحد الدرجة ما نعرف شنو، حيت ماشي منتقده. المنتقدين تينتقدوا باحترام، ولكن نتوما ما نعرف، يعني واحد الكراهة، واحد السم اللي عطاكم ربي من جهة وصال تتكرهوها بزاف. انا تنقول لكم باغيين تنتقدوا يا القنوات المنتقمين، باغيين تنتقدوا باحترام، ولكن باش تكرهوا هاد الانسانة، هاد الانسانة باش ضراتكم هاد الانسانة غادية يعني تدير فيديو ديالها عادي مع وليداتها ومع راجلها. ربي بغاها وحبب عباده فيه، يعني ربي بغاها وحبب العباد ديالو فيه، كلشي تيبغيها، كلشي تيحماق عليها. هادشي كله سم وحسد. اما ما شاء الله عليها تدير الفيديوهات top، ما شاء الله عليها، لا هي لا مع عائلة راجلها لا مع الجميع، وكلشي بخاطرو وكلشي ضاحكة معاه وكلشي فرحانة معاه. وانتم الدم ديال سنانكم هي وصال، ها اللي تيعيبها، اللي تيقول لك قال لك علي حسن منها، خليه يكون حسن منها، راجلها وتاج راسها وما يسمحش فيها وما يتخلاش عليها. وحتى هي ما شاء الله عليها، ما شاء الله عليها، ربي ان شاء الله يعطيها شي وقفه سهلة ونشوفوها ان شاء الله فرحانة بالمولود الجديد ان شاء الله يا رب العالمين، ويحفظ لها محمد علي والبنيات ويبعد عليها شر الخلق في هاد الحياة هذه. راه لا حول ولا قوة الا بالله، راه السم والحسد والكراهة، ما فهمناش هادشي كله. البقبوقه ديالكم بغيتوها بغيوها، ما حتى حنا بعيد علينا على كل بعد، ما تنقولوش على شي. انا تنقول لكم يعني بنادم الا انتقدها ولا شرا على فيديوهات ديالها، ما غاش نجي يجيب شي واحد شي حاجة من راسو ويطلقها، يعني على فيديوهات ديالها، على المحتوى اللي تدير، على بزاف د الحوايج، على هضرتكم اللي تتهضروا. لا لا، هي اللي طلعت القناة المليونيه، هي اللي دارت، هي اللي فعلات، يعني تيجاوبوكم على داكشي اللي تتقولوا نتوما واللي تديروه. الا غتطلع القناة ديالها. انا تنقول البقبوقه راك انت خرجتي على ديك العائلة وشتتيها من خوتك كاملين، حتى العالي خوتك وراكي شتتيهم، خوتك هو اللي غتصيفطيه للحبس، ها اللي تفارق مع مرته، ها اللي مشكل في حياته، ها ضربتي لديك العائلة، صافي كلشي خرجتي به عليه وبغيتي تكملي بعلي ووصال. انا تنقول لك يعني كون كنتي ديري الخير غديريه، صيدي لذاك الراجل ديالك الرضا، لا هو ولا الشيخ ديالك ديال بوفلجه اللي تيديو في السخط في السخط، ما حارو في عواشر، ما حارو في مناسبات، ما حارو في حتى شي حاجة. ولكن شكون سبب المصيبة؟ انت هي البقبوقه، انت هي سبب المصيبة. يعني كون كنتي مزيانه وكنتي هذا ما توصلوش هادشي كله. يلا خوتي وخواتاتي، تنقول لكم تحياتي لكم من القلب وتوحشتكم بزاف، وتحياتي للجيش ديال علي الصراحة اللي واحد المتتبع اللي ما شاء الله عليكم غزال بزاف بزاف، وتحياتي من القلب. وما تنساوناش اللايكات وما تنساوناش التعاليق الزوينة، وكلنا علي وصال، والله يعطي الوصال شي وقفه سهلة يا ربي، ويبعد عليكم الخلق. وعزيزه وصال راه خوت الحمد لله تتحسبهم خواتاتها، ما عندي حتى شي واحد فين غيدخل غير داويين خاويين، وخليكم تنبحوا. هادشي اللي غنقول لكم. اما وصال تتحمق وتتدير اعتبار لعائلة راجلها وتتقدرهم وتتبغيهم وما شاء الله عليها. يلا خوتي وخواتاتي، خليتكم على خير وبسلامه عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله.